عزيز. شوف النحر يا ابويا وخلنيك من انا. شوف الموسيقى، شوف الموسيقى. انا بعد ما اقول راح الغيها الكلمة. هل انت روح، انت صايم وخلي روح، لا تشيل جدي. خطية انا بعد ما اقول راح الغيها الكلمة ولا ارحم. صبريني صبريني دجال جيني دجال جيني. ابو عزيز اشرح لنا بالبطل هذا البيبي منين يطلع؟ يطلع من الطيب. شو قوم قوم اشرح لنا بالبطل. ايه قوم اشرح لنا، ايه اشرح لنا بالبطل. يابا كان يدق موسيقى. ده هو بعدين دق موسيقى، منين يطلع هالبيبي؟ مو انا هالاغنية هلا دق عليها اورس. صبريني دجال جيني دجال جيني العسيل العسيل ارضعيني ارضعيني بصيني بصيني. شوف النحل يا ابويا وخلنيك من انا. أو. ماكو ذي بريك، احنا عندنا بريك، احنا صايرين بريك. نزل جيني نزل جيني. ما اشوفك بعيني احبك صح ثاني، كنت خايف تعوفيني بس نزل جيني نزل جيني. بعد تجيني دمعك بحلمي نار يرجعني. ايه ايه حبيبي بعد لا موضوع. تقولين يا هالأوزو يا ما شاء الله يا ما شاء الله يا هالأوزو. لا لا. اشرح لنا البيبي منين يطلع ابو عزيز؟ ابو عزيز لا البيبي البيبي اختار وجهك، وجهك على الترتيب. نسينا الصياح. المرتفعة. وجهك على الترتيب. مرتفعة. أنا أتخبر من الكتاحة النازلة والكتاحة المرتفعة. دح دح بالله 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 دح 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 دح. يعني شقد صاعدة، شقد بخوصرة. زين دكتور حاضر، دكتور حاضر، العفو دكتور حاضر، المايك بيدك، المايك خليه بيدك. بعلم النفس والتجريد. ابو عزيز المايك خليه بيدك، المايك خليه بيدك، بس اشرح لنا الطفل منين يطلع بلا زحمة. هذاك الاطفال على الاطفال اول مرة. حتى انا لا تنح الطفل اول مرة على الاطفال ذولاك اول مرة ذولاك. هذا منين يطلعون ذولا؟ وياكم ذولا صماخ، الواحد يقول صماخ بقرة. منين طلعوا؟ جاموسه. منين يطلعون ذولا ابو عزيز؟ انت شو ما تضحك بس انت امي ده امك. امك جايبتك التنح يا ابن الكلب. لا انت تشنجي. نقي بسمر. امه بليلي. عوسي. العوسي. نقي بسمر. العوسي سلمها تراب. نقي بسمر. نقي بسمر انت والله ما تفيدك غير، ما تفيدك غير هاي. ايش بيها؟ دح دح شلون اوف. تكلم في المايك تكلم. اموت اموت على يعني كويس مرتفع اموت. زين احكي على الكسريه يا ابو عزيز. يا كسريه ما عاد اقدر. مال ابو ابراهيم، مال ابراهيم. ما اقدر يا عمي منتي يعني ميت. زين على المديح مال ابو هشام. يا هشام ويا هشام لا تخليني اترشح. اقطع قبل ما هاج.